السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. معلش مبدئيا بعتذر عن الفيديو اللي فات، كان الصوت فيه مشكلة فنية، والحمد لله اتغلبنا على المشكلة دي. إن شاء الله مش هتتكرر. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ موضوعنا اليوم. موضوعنا اليوم إن شاء الله بيتكلم عن تقارير الحوادث أو التبليغ عن الحوادث. في زمايل كتيرة جدا سألتني إزاي بنطبق الفورمة اللي هي موجودة على الموقع، اللي هي الانسيدنت ريبورت فورمز. فأنا عملت إن شاء الله هذا الفيديو يكون مبسط ليكوا كده، لنعرفكم إزاي نستخدم الفورمة دي. بس إن شاء الله الفيديو ده ممكن يكون معنا لجزئين. الجزء الأول هنتكلم فيه على جزء خاص بالانيشال ريبورت أو الحوادث الأولية، والجزء الثاني أو الفيديو التاني إن شاء الله هيتكلم على الفاينل ريبورت والانفستيجيشن بروسيدير أو طريقة التحقيق في الحوادث. طيب مبدئيا عشان أحصل على التقرير ده أو الفورمة دي هتلاقوها على الموقع الخاص بتاعنا اللي هو ال HSCC World. هندخل على الابليكيشن هنلاقي فيه الفورمز. لما بنضغط على الفورمز هيفتح لنا صفحة الفورمات اللي هي الصفحة الحالية الموجودة احنا عليها. ممكن أعمل سيرش على كلمة incident أو ألاقيها في موجودة عندي هنا في الانسيدنت ريبورت فورم. بضغط عليها تفتح لي صفحة الانسيدنت ريبورت. عفوا. هنلاقي بعد كده في الداونلود. أول ما بدوس أضغط على الداونلود هتفتح لي الصفحة الخاصة أو الفورمة الخاصة بيا. ممكن أعملها سيف أز هنا وأسيبها. طبعا الفورمة دي موجودة بالوورد. اللي حابب إن هو عاوزها هنحطها له إن شاء الله في الفيديو أسفل الفيديو كنيتف فورم، إن هو يقدر يستخدمها أو يعدل فيها، يغير في اللوجو، يغير في كل حاجة إن شاء الله. طيب مبدئيا قبل ما نشرح الفورمة إحنا عندي نبذة بسيطة يعني إيه حوادث وإيه الهدف من التحقيق في الحوادث. إحنا طبعا الجماعة اللي شغالين في مجال السلامة والصحة المهنية أو ال HSE Health and Safety Environment يعرفوا يعني إيه كويس كلمة حوادث أو إصابات في العمل أو Safety Observation أو ملاحظ في العمل. فالحادث هي أي إصابة تحدث لأفراد العمل أو أي خسائر مادية تحدث لمعدات العمل أو لمكان العمل. خسائر مادية أو بشرية فدي بنطلق عليها حوادث، بالإضافة إلى الأمراض المهنية التي تنتج عن أسباب أو تنتج عن بيئة العمل الغير آمنة، فدي بتسبب برضو حوادث من حوادث العمل، يعني اللي هي الإيه الأوكيوبيشنال ديزيز أو الأمراض المهنية. كل الحاجات دي طبعا بتتنافى مع أهداف إدارة السلامة والصحة المهنية اللي هي في المقام الأول الحفاظ على الممتلكات وأرواح أفراد القائمين بالعمل. وبالتالي فمن سياسة السلامة أو إدارة السلامة والصحة المهنية إن هي بتحاول بقدر الإمكان إن هي تقلل من الإصابات والحوادث والخسائر البشرية وخسائر في الممتلكات، بالإضافة إلى الخسائر دي خسائر البيئة المحيطة بنا اللي هي من في سبيل المثال التلوث البيئي وتلوث الحياة البحرية أو الحياة البيئة اللي حوالينا. طيب لذلك إحنا قمنا في وضع خطط السلامة والصحة المهنية. من ضمن هذه الخطط وضعنا إجراءات لعمليات التبليغ. من ضمن هذه الإجراءات الفورمة اللي حضراتكم شايفينها دي اللي هي فورمة التبليغ عن الحوادث. طب إيه الهدف من إن أنا أبلغ عن الحوادث؟ زي ما حضراتكم عارفين أي شيء موجود في مكان به خلل أو به عيب بدون تصحيح أو تحسين أو تطوير فيظل الخلل يتسع إلى أن يصل إلى لا قدر الله كارثة أو يصل الحادث الموت. فالهدف إن أنا أعمل تبليغ عن الحوادث أو أبلغ عن حدوث حوادث أو ملاحظ، حتى ملاحظ للسلامة اللي هي أقل بكثير من الحوادث. عدة أسباب. أول سبب إن الحوادث القليلة والobservations اللي إحنا بنقول عليها يعني الانسيدنت أو الobservations بتساعدنا إن إحنا نكتشف
مدى أهمية الحادثة. أول سبب إن التبليغ عن الحوادث اللي هي البسيطة أو الsafety observations دي بتعتبر الإيه الكي أو المفتاح اللي بيدينا الحل أو الحماية من الحوادث الكبيرة. بمعنى إيه؟ إن عندك أي حادثة صغيرة، وليكن مثلا سوري أو وقع أو observation، مثلا كابل كهرباء مرمي على الأرض أو حفر من غير حماية، ده من النهاية لو سبته على هذا الوضع فإنه سيتسع المخاطر، أو هذا الخطر سينتشر، ممكن يؤدي في النهاية إلى حادث جسيم. فده أول سبب، التبليغ عن الحوادث الصغيرة أو الملاحظ الصغيرة قد تتطور، التي قد تتطور إلى حادث كبير ما لم يأخذ في الاعتبار إجراء تصحيحي لهذا الحادث. طيب، كلما كثرت التبليغات أو تقارير عن الحوادث والobservations أو الملاحظ، ده معناه إن عندي معلومات كافية أقدر أستخدمها في عمل التحليل أو الأناليسيس. يعني إيه بحلل وأعمل أناليسيس؟ أنا بحتاج معلومات أو داتابيز إن أنا أحلل، أعرف هي الأسباب أو إيه هي القصور اللي عندي في مواقع العمل، سواء من إجراءات تنظيمية أو إجراءات إدارية أو توافر خبرات، أو في حد ذاته في إجراءات مثلا إشرافية إلى آخره. فعشان أطور نفسي وأطور نفسي وأعدل من البرفورمانس أو الأداء الخاص بيا كسلامة وصحة مهنية، لازم يكون عندي داتا أو معلومات. فأجيب الداتا دي أو المعلومات دي منين؟ من التقارير الحوادث اللي موجودة عندي، اللي أنا ببلغها على طول باستمرار. الحوادث برضو أو تبليغ الحوادث اللي احنا قلنا عليها أو الانسيدنت اوبزرفيشن، تخلينا دايما على دراية وعلم إن في خطر ممكن يحدث قريب. يبقى تدينا إيه زي ريميندر كده أو تذكرة إن ممكن في خطر قريب هيحدث، وبالتالي أقدر آخد الإجراء الاستباقي ليا أو الإجراء الوقائي إن الخطر ده ما يحدثش أو الحادث ده ما يحدثش. طيب، بعد التحليل والأناليسيس اللي إحنا بنعمله بيحصل فيه فيدباك أو بيحصل نتيجة. النتيجة دي بتديني بعد كده lessons learned أو دروس مستفادة، إن أنا بعد كده أقدر آخدها كأكشن بلان أو خطة تصحيح مسار، إن أنا أبدأ أطور وأحسن في مستوى وأداء السلامة والصحة المهنية، سواء بقى من إجراءات ونظم. أنا مش عاوز أطول عليكم، بس في النهاية اللي أنا كنت عاوز أقوله إن الريبورتنج أو التبليغ عن الحادثة أرخص بكتير جدا من تكلفة الحادثة نفسها أو وفيات لا قدر الله. نبدأ بقى على بركة الله إن شاء الله، نشرح إيه هي الفورمة أو فورمة التبليغ عن الحادث اللي إحنا قلنا عليها. زي ما أنتم شايفين كده قدامنا أدي الفورمة. هي عبارة عن إيه؟ two parts. البارت الأولاني اللي إحنا بنسميه initial investigation أو initial incident report form، زي ما أنتم شايفين كده. ودوت جزء خاص زي ما قلت في الأول، ال preliminary incident report. يعني إيه preliminary incident report؟ هو تبليغ حادث أولي. اعذروني في الترجمة، لأن معلش أنا اللغة العربية عندي إحنا معظم يعني شغلنا كله بالإنجليش، فبالتالي الترجمة هتبقى صعبة شوية. اعذروني إن خاني تعبير في ترجمة بعض المصطلحات، فأنا هحاول بقدر الإمكان إن أنا أعبر باللغة العربية. طيب، الانيشال انسنت ريبورت فور، إحنا زي ما إحنا عارفين لزاما علينا من قانون العمل، قانون السلامة والصحة، الباب الخامس اللي هو باب السلامة والصحة المهنية، إن صاحب المنشأة لازم كليجال يعني كحكمين أو إن هو يبلغ عن الحادثة بتاعته مبدئيا في خلال 24 ساعة. أنت كفرد أو مدير سلامة وصحة مهنية في موقع العمل، يجب عليك عند حدوث أي حادث التبليغ في خلال 24 ساعة. التبليغ بمعنى إيه؟ إن أنت بتقول إن حصل عندي حادث اليوم، وتدي زي description أو وصف بسيط عن الحادث دوت اللي حصل النهاردة، مبسط من غير أي تفاصيل أو تحاليل كافية عن الحادث، بس للإخبار إن حصل حادث. ده بالنسبة للحوادث اللي ممكن تحصل عندك في الموقع. طيب، هل في حاجة تانية ببلغ بيها؟ أيوه. بعد كده، بعد ما بقوم بالتحقيق في الحادث، بيبدأ تقرير تاني بنسميه الفاينل انسيدنت ريبورت،
ودوت بقى اللي بيبقى فيه كافة التفاصيل الخاصة عن الحادث والخسائر الناتجة عن الحادث والإصابات وأسباب الحادث والأسباب المباشرة والأسباب الجذرية، وممكن يبقى فيه بقى أقوال شهود، يبقى هو تفسير كامل عن الحادث والتحقيق في الحادث أو في الحوادث. فإحنا اللي قدامنا دلوقتي التقرير اللي معانا هو بيتشمل الجزئين أو بيشمل الجزئين. الجزء الأول أو البارت رقم واحد اللي هو بيشمل الانسيدنت ريبورت فورم. طيب الجزء ده بيتقسم لستة أو ست أجزاء أو 6 sections. هنعرف كل جزء فيهم بيتكلم عن إيه. السكشن الأولاني زي ما احنا شايفين كده هو بيتكلم على حاجات معلومات عامة أو بنسميها general information. general information يعني إيه؟ أنا في حالة حدوث الحادثة بيتكلم معلش أنا آسف. الجزء ده بيتكلم إذا كانت هي حادث ولا safety observations، ولو حادث بيعمل classification للحادث أو بيوصف الأنواع الحوادث. زي ما احنا عارفين وقبل كده شرحنا قبل كده إن الحادث كل ما هو أي حدث بيحصل ينتج عنه إصابة أو ضرر فبنسميه incident وليس accidents، بس عشان بعض الناس بتختلف في الموضوع دوت. لا، هو الانسيدنت أي واقعة بتحصل فبنسميها إيه؟ incident. طيب إيه هي أنواع الحوادث اللي إحنا ممكن نتكلم عنها؟ عندنا أنواع كبيرة جدا كتيرة جدا، منها حوادث اللي هي بنسميها الفيكلز، وده أول جزء بنشوفه. وعندنا حوادث خاصة بالحريق بنسميها الفايرز، وعندنا اللي هي الراديشن لو في حوادث خاصة بمصدر الإشعاعي، مثلا فقدت مصدر إشعاعي أو أي أحد إصاب بالمصدر الإشعاعي. حوادث قد تؤدي إلى ضرر بالبيئة اللي هي الانفيرمنتال امباكت. بعض الأحيان الناس تقول لك السيوج أو اللي هي البيارات محصل لها ريليز، يحصل لها اوفر فلودنج، فدي حادثة قد تضر بالبيئة. بعض الناس اللي بتقوم بعمليات الابريسيف بلاستنج بمادة جريتنج مثلا أو جارنت مثلا ممكن تؤثر فيها مادة صلفة بتأثر على البيئة، وهكذا. الاكسترنال اسسمنت، ودي دي تحقيقات خارجية برضو ممكن تؤدي إلى حدوث حوادث، يعني تهديدات من الخارج. والإكسبلوسيف انفولفد لو في حاجات فيها انفجارات. الإصابة العمل دي تعتبر حوادث. السرقة أو السفت، أو ممكن الأمراض زي ما قلنا الأمراض المهنية. السابوتاج أعمال تخريبية، أو البروبرتي دامج اللي هي خسائر في الممتلكات أو خسائر في المواد الخاصة. في حوادث سكيورتي سواء خلل أمني تهديد أمني. كل دي معظم الحوادث اللي هي تقع تحت preliminary incident type أو نوع من الحوادث. ممكن يبقى في حاجة تانية ممكن يبقى فيه، ودي بندوس أذر ونضيف عليها. يعني في سبيل المثال كارثة طبيعية، ودي تعتبر من ضمن الحوادث برضو، بس هي دي لا دخل الإنسان فيها، بنسميها الفورس ماجير أو الكارثة الطبيعية. طيب أحب أنوه إن الفورمة دي أنا ممكن أستخدمها برضو في تبليغ عن near miss. إذا كنا عارفين ال near miss هو any incidents أو any event occurs have a potential to harm، في احتمالية إن هو يحدث ضرر لكن الضرر ما حصلش. ولو هو نير مس أنا ممكن أجي على العلامة دي كده وأقول لك أنا ببلغ على نير مس أو حادث وشيك أو حادث وشيك، واكتفي فقط بالورقة دي أنت شايفينها، الفورمة دي اللي هي الأولانية، الصفحة الأولانية لو هي نير مس. عشان كده بقول إن الفورمة دي ميزتها إن هي شاملة في كل حاجة. طيب الجزء اللي بعد كده بيتكلم على وصف الحادث نفسه، ودي description بسيط عن الحادث. مثلا لو قلنا إن في شخص سبيل المثال كان ماشي فوق على بايب راك أو طالع مثلا على سلم، والشخص ده حصل له سقوط. فبقول أهم حاجة لما أجي أوصف أبدأ باليوم، يعني مثلا on Wednesday 2018 مثلا، أو في يوم الأربعاء الموافق مثلا 2018 أثناء سير العامل، وأذكر اسم العامل ورقم الكارنيه أو رقم الاي دي الخاص به في المكان الفلاني. يبقى on Wednesday while the labor working at the for example work area process area he is like slept رجله اتعثرت and immediately fall down.
تمام كده؟ يبقى أنا قُلت إن الراجل ده وقع، ممكن أوصف إن قد حصل له مثلًا إصابة وقد تم نقله مثلًا في عيادة الموقع أو في العيادة مباشرةً، وسنفيدكم مثلًا بالتقرير أو نفيدكم بالحادث بعد في التقرير النهائي. بس. أمّا لو مثلًا قدر الله حصل فيه وفاة، ممكن أقول حصل وفاة أو أقول حصل إن في حادث بليغ إن هو ذهب إلى المستشفى. يبقى بادّي وصف بسيط جدًا عن الحادث في الخانة دي، وأقول إيه اللي حصل بسرعة. طيب، يأتي بعد كده الجزء التاني، وهو معلومات عن حدوث الواقعة أو الحادثة. طبعًا باقول وقت أو التاريخ وزمن الحدوث، باكتبه في الخانة دي، والtime الساعة، وهنا باكتب عن تاريخ التقرير نفسه. أنا قلنا في 24 ساعة أقدر أبلغ فيهم التقرير بتاعي، فبكتب التاريخ الخاص بيا مع الوقت اللي أنا بلغت فيه الحادث إلى الإدارة الخاصة المعنية، طبعا بتبقى إدارة السلامة والصحة المهنية أو الإدارات الأخرى، وبقول إن الفورمة دي أو التقرير ده اتكتب بواسطة مين، وبدي بيانات زي تليفونه أو رقم تليفونه، والسوبرفايزر أو مشرف العملية دي اسمه ورقم تليفونه. طب لحد كده دلوقتي أعتقد إن الموضوع مفهوم، مفيش أي مشاكل. الجزء اللي بعد كده هنا بيتكلم على وصف لمكان العمل، وصف تفصيلي لمكان العمل. طيب، بنقول إن هو مثلا حصل في مكان موقع من أحد مواقع الشركة، ونذكر موقع الشركة وليكن مثلا موقع الإسكندرية أو موقع بورسعيد أو أيا كان الموقع في السعودية. المهم بذكر مكان العمل واسم الموقع أو اسم المشروع اللي شغال فيه لو عمل كونستراكشن. طيب، الجزء التاني اللي هو detailed description of the location، يعني بدي وصف مفصل للمكان. هل المكان دوت فيه حقل معين؟ طب الحقل ده في شارع معين أو في معدة معينة أو في فيزل معين؟ بقول هو فين بالظبط وادي وصف تفصيلي على هذا المكان. النقطة اللي بعديها وبتكلم فيها عن اللوكيشن تايب. اللوكيشن تايب دي مهمة جدا، أعرفها منين؟ بعرفها أنا عندي هنا في الفورمة دي، عندي في جايدنس. لو نلاقي في نوت هنا 6.3، لو رحنا لجايدنس 6.3 ده في آخر في الآخر خالص هنلاقي الجايد لاينز بتاعتنا 6.3 دي بتتكلم على اللوكيشن. ده هنا مثلا 6.1.2.3 هنا بيتكلم على الانسيدنت لوكيشن تايب أو أنواع الأماكن، ودي متعددة لأن الفورمة بتتنوع من مكان لآخر. يعني إيه؟ مثلا لو أنا شغال في مطار أو في هيليديك، دي دايما في أعمال الأوفشور ممكن يحصل لي حوادث فيها. لو في موقع إنشائي أو في مثلا شغال في فابريكيشن يارد أو في معمل أو في مكتب، أيا كان أنا بختار الموقع المناسب ليا وبدي اللوكيشن بتاعي من المكان ده. تمام كده؟ ده بالنسبة للوصف التفصيلي للوكيشن. طيب، الجزء التاني اللي بعد كده secondary incident type. يعني إيه secondary incident type؟ إحنا لو لاحظنا وقلنا في الأول في حاجة اسمها primary incident type و secondary incident type. هنلاقي إن السكندري هو ما اختلفش اختلافا تاما على البرايمري، لكن هناك بعض الحوادث قد ينتج عنها نوعين من أنواع الحوادث. إحنا زي ما إحنا قلنا الحادث هو ممكن يكون يا فيكل أو فاير أو انجري. فقدر الله حصل عندي حادث فيه حريق، والحريق ده نتج عنه إصابة أفراد، أو حادث سيارات ونتج عنه مثلا property damage وإصابة أفراد. فأصبح أنا عندي كده في تعددية في الحوادث، فأبدأ أبلغ الحادث الأولاني اللي هو مثلا احنا قلنا الأولاني يكون injury أو إصابة والتاني مثلا property damage. طب في واحد يقول لك طب اشمعنى أنا خليت الأولاني injury والتاني مثلا property damage؟ هنا نقول له إن ال primary incident type أو الsecondary أنا باختارهم على أي أساس؟ لأ، باختارهم على أساس أيهما أكثر خسارة. بمعنى إيه؟ لو كانت الproperty damage عالية جدًا مثلًا، تتخطى مثلًا ال100,000 دولار أو 200,000 دولار، في حين إن الإصابة التانية هي عبارة عن injury بس لكنها first aid إسعاف أولي فقط. فأبدأ أبلغ في الprimary على الproperty damage وفي الsecondary على الinjury وهكذا. باشوف أنهي أكثرهما خسائر أو أعلاهم في الcost وأحطه هنا تمام كده؟ طيب،
طبعا هو الوصف واحد في الاثنين، يعني الديسكريبشن الاولاني وصف في الاثنين، يعني الحادثه لما بقول الوصف المبدئي بيبقى في الوصف ان ممكن حصل اصابه وحصل في نفس الوقت خساره او بروبرتي دامج. الجزء اللي جاي ده مهم جدا، وهو السيفيريتي او شده الاصابه او شده الخسائر الناتجه عن الحادث الذي حدث. ودوت بيبقى فيه حاجتين، في حاجه اسمها actual severity وهي السيفيريتي فعلا الحقيقيه اثناء حدوث الحادث، وفي حاجه اسمها البوتنشال severity. والاثنين دول هنرجعهم لريفرنس اسمه 6.5 وهنلاقيه في ظهر. يعني ايه actual severity ويعني ايه potential؟ actual احنا قلنا ان الحادث لما يحدث بينتج عنه اصابه. الاصابه دي ما هي مدى شدتها؟ هل هي عاليه جدا ولا متوسطه ولا قليله ولا قليله جدا ولا عاليه جدا ولا عاليه جدا، او بس او الكوست بتاعتها عاليه او قليله او متوسط اخيرا. طب إيه القاعدة أو إيه الأساس اللي أنا بارجع ليه؟ ال5 category اللي حضراتكم شايفينهم دول، أنا باصنّف الseverity إلى 5 categories. الcategories دي بتعتمد على إيه؟ بتعتمد على matrix موجودة سواء attached أو مرفقة بالتقرير، برضه اللي هي 6.5. أدي الماتريكس شبيهة جدًا بالماتريكس الخاصة بالrisk assessment، بس دي بنسميها incident evaluations matrix، أو بنحدد أو بنقيم الخطر. أنا مبدئيًا أول ما بتحدث الحادث بابدأ أقيم تقييم مبدئي بسميه اللي هو الإيه الactual evaluation أو الactual incident. طيب الactual potential أو actual severity قلنا بتتنوع من class أو category 1 ل 2 3 و4 و5. طيب الcategories دي أو الseverity بتعتمد على لأنه على كذا شيء، أو بتعتمد على يا إما الإصابة أو البروبرتي دامج أو الريبيتيشنز إمباكت، ليها تأثير على السمعة أو ليها تأثير على البيئة. يا إما ليها إمباكت على الأفراد وهي إصابات وأمراض، أو إمباكت أو تأثير على المعدات، أو تأثير على سمعة الشركة أو المنشأة، أو تأثير على البيئة. طيب كات 1 أو أعلاهما اللي هي كاتيجوري 1 بتاخد إيه؟ بيكون فيها لا قدر الله فيها وفيات، أو لو هي خاصة ب الفيكلز أو مثلا اللوس البروبرتي دامج أو اللوس اوف بروبرتي، لو الكوست بتاعتي كلفت أكتر من 1 مليون دولار. وبالنسبة للريبيتيشن، لو تأثير الحادث ده أثر على سمعة الشركة تأثير جلوبالي يعني عالمي، زي الحادثة اللي حصلت في تكساس، كلنا نعرف حادثة البيئة اللي حصلت في شركة بي بي في تكساس، اللي هو تليك أو تسريب الزيت. دي كانت طبعا ليها إيه تأثير عالمي وكان سمعة عالمية وأثرت تأثير كبير جدا. والحادثة دي كانت برضه environmental وعملت تأثير كبير جدا برضه ماسف. يبقى إذا ده يكون إيه كلاس 1. كلاس 2 اللي هي لا قدر الله حوادث فيها عجز والكوست أكبر من 200 ألف دولار، ويكون تأثيرها ريجونال يعني إقليمي، وتأثير على البيئة بيكون ميجور، تأثير كبير. طيب السيريس انجري أو الإلنس، المقصود بالسيريس انجري هي الحوادث اللي هي الجسيمة اللي قد ينتج عنها LTIs أو lost time injuries، اللي هي إصابات بوقت عمل ضائع، ودي بتكون إصابات أكثر من يوم. قانون حددها إن الإصابة التي يتغيب فيها العامل عن أكثر من يوم فهي تعتبر LTIs أو إصابة وقت عمل ضائع. أو إصابات اللي هي restricted work cases اللي هي الإصابات المقيدة، يعني واحد مثلا دراعه اتجبس ورجع لشغله، دي كلها تعتبر كات 3. ودي بنديها national impact، ده بيبقى إيه تأثير على مستوى البلد بتاعتك فقط، وتأثير البيئة بيكون محلي لوكال يعني. طب المودريت انجري ودي اللي هي الحوادث اللي هي أقل شوية من السيريس، وهي بتكون زي الميديكال تريتمنت كيسز، ودي تأثير الكوست بتاعها يكون أكبر من 5000 وأقل من 50,000 إيه دولار، ودي لها إيه لوكال إمباكت ومينور إفكت. أقلهم خالص اللي هو كانت 5 أو كاتيجوري 5، ودي تعتبر مينور إنجريز، إصابات قليلة جدا، أو قد لا ينتج عنها إصابات، لكن تأثير الكوست بتاعها يكون أقل من 5000 دولار، وما فيش إمباكت أو لا يوجد إمباكت على السمعة بتاعت الشركة ولا إمباكت على البيئة أو تأثير بيئة. ده كان الريفرنس اللي احنا بنستخدمه في تقييم
السيفيريتي سواء كان actual أو potential. طبعا هنا بيشرح لهذا التأثير. طيب نرجع تاني للصفحة بتاعتنا أو الفورمة بتاعتنا. يبقى هنا أنا ببدأ أحدد الأكشوال سيفيريتي من خلال الماتريكس اللي أنا شفتها، وببدأ أحدد البوتنشال. إيه الفرق بين الأكشوال والبوتنشال؟ البوتنشال هنا محتمل. يعني إيه محتمل؟ إحنا هنا ممكن يكون حادث بيحدث في هذا الوقت، لكن يحصل إيه؟ تداعيات لهذا الحادث بعد كده. يعني الحريق إحنا أو نقول إن في حريق أدى إلى إصابة فرد، لكن إحنا شايفين إن الفرد ده إصابة، لكن لا قدر الله بعد كده ممكن تتحول إلى وفاة أو إصابة disability بعد كده. فأنا أثناء تقييمي أو أثناء الريبورتنج أو التبليغ بقيم الوضع حسب ما أنا شايف، فبديله كاتيجوري من الكاتيجوريز الخمسة دول حسب أنا شايف. لكن الاحتمالية إن هي توصل إلى قدر الله مثلا توتال لوس أو خسائر نهائية مثلا في سيارة، دي ما بعرفهاش إلا بعد كده في الإيه انفستيجيشن وبالتحقيق بتاع الحادث. ببدأ أقيم، لكن بديله احتمالية. يعني أنا طبعا بالخبرات نقول إن ممكن إن الحادث ده ينتج من كات 1 مثلا، سوري من كات 3 ممكن يتحول إلى كات 1 مثلا، أو من كات 5 ممكن يبقى بعد كده كات 4 أو كات إيه 3 حسب الحالة اللي قدام. آخر حاجة في الجزء دوت إحنا بنتكلم بعد كده بنشوف الأكتيفيتي أو الشركة المسؤولة أو من هو المسؤول عن الحادث أثناء حدوث الحادثة. هل هو هو العميل نفسه أو صاحب المنشأة، أو هو الكونتراكتور لو أنت شغال في موقع إنشائي، هل هو المقاول المنفذ، المقاول المشرف أو المقاول أعمال تنفيذ الأعمال، أو السب كونتراكتور المقاول اللي تحتيه طبعا، أو أيا كان others اللي هو مين زي السبلايرز أو الفندرز. ده كان أول جزء أو السكشن رقم 1 الخاص بي. لو في أي مشكلة ممكن حضرتك تكتبوا لي تحت وأنا أقول لكم لو في حاجة. طيب يبقى عرفنا كده الجزء الأولاني أو سكشن رقم 1. ندخل بعد كده هندخل على سكشن رقم 2. سكشن 2 ده بيتكلم في حالة بقى حدوث إصابات، بيتكلم على الإنجري أو الإلنس ديزيز، إصابات للأفراد أو أمراض مهنية حدث. الجزء دوت بس بيرفق مع الجزء الأولاني اللي هو سيكشن رقم 1 مع سيكشن 2 في حالة حدوث إصابات. وده أنا أقدر أقول عليه لما يكون عندي حالة فيرست إيد أو إصابة. تمام كده، يبقى إحنا اتفقنا الجزء الأولاني ممكن أبقى أعمل له ريبورتنج إذا كان نير ميسز أو أي حادثة. إذا كان حصل فيه إصابة نوع من هذه الحوادث إصابة، فآخد معاه سيكتور 2. طبعا الجزء ده بيهتم ببيانات الشخص المصاب ونوع الإصابة، هنتكلم عليه بسرعة كده عشان بس تأثير للوقت. هنا بنتكلم على الشخص دوت، هل هو شخص من الشركة المؤسسة نفسها، ولا هو عامل مؤقت كاجوال، ولا هو كلاينت امبلوي موظف، ولا سب كونتراكتور خاص المقاول، ولا هو عامل أو شخص عادي من البابليك نتيجة أنا شغال في أعمال طريق وحصل إصابة لشخص من المترددين على الطريق، ولا جون فينشر امبلوي أو يكون شركتين مع بعض متعاونين بيديروا مشروع مسمى جون فينشر أو عاملين زي كونسورتم. وهنا بنتكلم على بيانات الشخص المصاب، اسمه لاست نيم الفيرست نيم والاي دي الخاص بيه او رقم الكارنيه، الاكتيفيتي او الجوب او التاسك اللي حصل فيها الحادث، كان بيشتغل مثلا ويلدنج اكتيفيتي، بيشتغل وركينج ات هايتس. وهنا البادي بارتس والناتشورال انجري. برضه هنا هنلاقي الجزء الخاص بالجسم اللي تم اصابته، وهنا طبيعة الاصابة. ولو رجعنا برضو الريفرنس ل 6.1 6.2 هيتكلم على الجزئين دول. طب بصينا عليهم كده مثلا 6.1 ادي 6.1 اللي هو الايه البادي بارتس، اجزاء الجسم التي تم اصابتها. مثلا في الراس الهيد طبعا الراس فيها انواع مالتيبل هيد انجري، اصابات متعدده في الراس، السكول، البرين، المخ، الاير، الاذن، الايز. انا بختار الجزء الخاص من هنا، وكل جزء مفصل بالظبط فين في الراس، وهكذا الرقبه، في الفينجر، في الترانك، كل دي اجزاء خاصه بالبادي. اما الجزء الثاني اللي هي خاصه بالناتشورال او الناتشورال طبيعه الاصابه، هل هي كدمات، هل هي جروح سطحيه مثلا ابريجن او امبليشن،
أو نقول مثلا بيرن حرق، أو مثلا ممكن إيه كونتاشن كدمة، كل دي أو irritations أو السترين، كل دي أو السبرين أو الرابشر، كل دي حاجات إيه أنواع من أنواع الإصابات اللي هي ممكن يتصاب بيها المصاب. فده كان الجزء الخاص بالبادي بارتس أو الناتشر اوف انجري. هترجع له أنت من سيكشن 161 و62. طبعا هنا بحدد إذا كان في الجزء الشمال أو اليمين أو في الاتنين مع بعض، سواء في الرجل اليمنى الرجل اليسرى أو اليد اليمنى أو اليد اليسرى. بحدد الأجزاء وبحددهم مع بعض. طب أسباب الإصابة هنا بقى بنقول سبب الإصابة، ودي برضو من أحد الأسباب. ممكن تكون احتمال من 6 إلى 4. يعني ممكن الراجل ده تعرض لأجزاء طيارة مثلا، أو تعرض لحريق، أو كل ده طبعا إحنا ذكرناه أو هتلاقيه مذكور في التقرير اللي هو الجزء الخاص ب 6.4. أدي 6.4 نفس الجزء اللي إحنا كنا عليه برضو، ده الجايدنس بتاعنا. ده فيه برضو ايه الاسباب، يعني يقول لك مثلا التواء سترين بوشنج اور بولينج نتيجه الايه الزق او الدفع. السترين نتيجه مثلا بيحاول يمد ايده ريتشنج مثلا. طب هنا الفول كان مثلا الفول فروم ديفرنت ليفل، وقع من مستويات مختلفة. طب الحرق، حرق من اسيدز ولا حرق من ايه كونتاكت ويز هوت اوبجكت، تلامس مع شخصان. ستراك باي، هل هو الشخص ده خبط في حاجة من ماشين في معدة مثلا، إصابة نتيجة مواد بيارة. أنت بتشوف الجزء المناسب ليك وتختاره من الجزء دوت اللي هو الكوزز أوف إنجري. يبقى كده إحنا كده غطينا الجزء الخاص بتاع الشخص، بيانات الشخص وبيانات الإصابة. بنتكلم على الانجري كلاسيفيكيشن. الانجري كلاسيفيكيشن احنا زي ما احنا عارفين يا جماعة، لما بيحصل أي إصابة في الموقع العمل، ودي ناس كتيرة جدا بتتلخبط فيها. وللأسف إن في بعض الناس في تقرير كتير جدا يقول لك أنا عندي مثلا الأسبوع ده عندي 50 حالة ميديكال تريتمنت كيسز، والناس تقول لك لا ده أنا عندي 120 حالة. في للأسف إيه ده ليه؟ لأن الناس، في ناس تقول لك أنا عندي حالة إيه ال تي ايز، وهو مش في الحقيقة مش ال تي ايز. ده ناتج إن الناس ما عندهاش علم ولا وعي بأنواع الإصابة. طيب أنا هقولها لكم بطريقة مبسطة جدا. طبعا هي اتشرحت في الأوشا 300. الأوشا 300 اللي كل اللي عارف الأوشا 300 ممكن يخش عليها ويعرف الإيه التفصيلة الكاملة بالإصابة. لكن لو شخص ماشي في الموقع، ركز معايا في النقطة دي كويس، وقدر الله حصل له إصابة مثلا، وقع في الموقع، وقع بس ماشي على السلم وقع. لو الراجل ده تم نقله العيادة وتم إسعافه ورجع تاني لعمله، فدي بسميها فيرست ايد أو حالة إسعاف أولي. تمام كده. لكن الدكتور أو الممرض الخاص في العيادة قال لا، إن الحالة تتطلب إنه يروح المستشفى لعمل إجراءات وتشخيصية ويعمل إسكان وأشعة، لأن هو شاكك إنه في كسر في الرجل. فأصبح الراجل دخل المستشفى لعمل فحوصات، خلي بالك لعمل فحوصات وليس لعمل علاج. فده بيعتبر لسه في وضع حالة الإيه الفيرست. لكن لو هو دخل المستشفى وتم علاجه ورجع تاني الشغل، فدي حالة ميديكال تريتمنت كيس. يعني إيه؟ تم تشخيص الحالة مثلا إن هو عنده إصابة أو شبه شرخ، وتم ربط الجزء المشروخ أو الجزء الخاص بدراعه دوت، ورجع الشغل عادي ويقدر يحركه كل حاجة. تمام كده. يبقى الميديكال تريتمنت كيسز هنا تم تصنيفها مع الحالة تريتمنت كيس، لأنه ده المستشفى وتم علاجه في المستشفى. طيب نتيجة الإصابة سقوطه دراعه تم فيه كسر، والكسر ده تطلب إن هو يتعمل له جبيرة، لكن إن هو يرجع تاني مكان العمل في نفس اليوم، وإن هو يشتغل شغلانة أخرى زي ملاحظ، لأنه كان الراجل بيستخدم مثلا دراعه اليمين وشغال فيه مثلا لحام، فمش هيقدر يشتغل لحام، فتم إيه تعيينه كمشرف لحامين لحين إن هو إيه يتم شفائه. في الحالة دي بيسميها restricted work cases أو العمل المقيد. طب الكسر يتطلب راحة في البيت أكثر من 3 أيام، تسمى LTI اللي هي Lost Time Injuries أو إصابة بوقت عمل رائع. قدر الله السقوط نتج عنه إن هو اتصاب في شيء بارز دخل في جسده أدى إلى وفاته، أو سقوط ما أسفل، فهنا تسمى الفاتاليتي.
فدي هي تعتبر sequence أو اللي هو التسلسل الحادث. ما اجيش بقى الاقي واحد ان هو دخل راح المستشفى عشان يعمل اشعه ورجع تاني يقول لي ان هي حاله ميديكال. لا طبعا، لان الميديكال من اول حاله الميديكال للريستريكتد لل ال تي ايز للحاله الفاتيه دي كلها بنسميها ريكوردبل انجري او بنسميها حوادث مسجله، وتخش في تدخل معايا في حساباتي وفي الاحصائيات الخاصه بالبرفورمانس الخاص بتاعها. فهنا الجزء ده بتكلم فيه عن الانجري كلاسيفيكيشنز او تحديد الحوادث أو تصنيف الإصابات. أنا آسف. فإما تكون fatality، وقلنا الfatality هي وفاة و lost time injury أو حادثة بوقت عمل ضائع، أو restricted work cases أو حالة أعمال مقيدة، أو medical اللي هي قلنا استدعاء المستشفى، أو first aid. أو في حالة الفيرست ايد هنا بيقول لك if first aid was treatment administered by doctors، بتقول له نعم. وبعد كده لو هي في حاجة تانية مسميها non-occupational fatality لا قدر الله، ممكن يحدث وفاة لكن ليس بسبب العمل، نتيجة إن الراجل ده مثلا خلص عمله بشغله وتوفى في الطريق، وليس بإصابة العمل وبعيدا عن مسار العمل فبحددها. أو ممكن يحصل non-occupation lost time وهو في بيته مثلا، تزحلق في أرضية الحمام في البيت واتكسر. دي كلها حاجات non-occupational، وكل دي إصابات non-occupation ليس لها علاقة بالعمل، وهي في نفس الوقت تعتبر إصابات. تمام كده؟ طيب الجزء ده هنا بيتكلم على ال non-employee details، أو هي المواصفات. الشخص طبعا لو هو شخص مش من الشركة اللي أنا شغال فيها سواء مقاول أو سب كونتراكتورز، بتكلم على شركته، وبتكلم على عنوانه، وبتكلم عن هذا الشخص زي ما قلنا الوظيفة بتاعته ودي مواصفات عنه. طيب هنا الجزء هنا طبعا بيتكلم على الفيرست ايد زي ما قلنا في 14 ايتم اللي هم اتذكروا في الأوشا. دي ال 14 ايتم دول لو حصل عندك او تموا في العياده فهم يصنفوا على هم فيرست ايد. يعني هندي سبيل المثال وليس الحصر. يعني مثلا لو استخدمنا use of a non-perception modification أو medication at non-perception stress. عمل medication أو ادينا له الدكتور وصف له على وصف طبي مثلا، اداله علاج في الصيف. مثلا عنده خياطة في الموقع، عنده كليننج تنظيف لجرح قبل كده، عنده استخدم مثلا جهاز للنقل، مثلا حماية للأصبع، عمل مساج. كل دي أنواع drinking fluids مثلا أو يشرب أدوية. كل ده أشياء تمت في الموقع بتصنف كإسعافات أولية. طيب لو في بيانات أخرى عن الإصابة للشخص بقولها زي مثلا lost time estimate number of days، بقول عدد أيام الانقطاع العمل قد إيه. restricted work cases اللي هي الحالة المقيدة، برضه بديله estimation أو توقع لعدد أيام اللي ممكن يحصل فيها restriction، يبقى مجبس مثلا 3 أسابيع. والجزء اللي اللي حصل له لا قدر الله اللي هو الانجري بارتي lost conscious ولا إن حصل الإصابة حصل عنها نقل أو transfer to another job، ولا الانجريد بارتي طبعا lost الجزء اللي هو طار، أو لو الإصابة أو الانجري resulted in transfer to، أو الإصابة أدت إنه يتنقل عن أي جزء. ده كان يا جماعة اللي هو يعتبر سيكشن رقم 2 وهو الخاص بالإصابة. هنلاقي التقرير بعد كده في سيكشن رقم 3 بيتكلم على الفيكلز أو اللي هي حوادث اللي هي السيارات. الجزء ده احنا مش هنخش فيه كتير، بس أنا هندي الخلاصة فيه عشان الإطالة في الوقت. هنا بيتكلم بس أو الأهم فيه إن أنا بدي معلومات عن السيارة اللي حصل أو السيارتين اللي حصل فيهم إصابات، لو كان سواء هو تصادم سيارتين مع بعض أو تصادم سيارة بجسم. بقول نوع السيارة وكلها بيانات خاصة عن السواق الدرايفر وعن طبيعة الطريق الفيكل description of incident، وبتكلم على الباسنجر لو في عندي ركاب معايا بتكلم عن أساميهم بيانات خاصة بيهم.
السيكتور اللي بعد كده بيتكلم على property damage، ودي مهم جدا. بتكلم فيه على الخسائر اللي ممكن تحدث، إصابات اللي ممكن يكون عليها خسائر. بحدد طبعا مين هو صاحب البروبرتي دي أو الممتلكات اللي حصل لها خسائر، سواء صاحب شركة أو الموظف أو سواء جي في أو مقاول. طيب الايكويبمنت تايب، الايكويبمنت او المعده اللي حصل لها، هل هي سياره او هي معده او هي فيزل او هي تانك الى اخره. التايب اوف دامج، ودي مهمه جدا، بحدده هل هو structural في الجسم نفسه، او هو اعمال تخريبيه، او هو ميكانيكال او سرقه او بروسيس فيلير، حصل فيلير او ليكج او فاير. دي كلها انواع من الخسائر اللي ممكن تحصل في البروبرتي عندي. وهنا لو اقدر هدي وصف على الخسائر، ولو اقدر ادي استيميشن على الخسائر بدي استيميشن بالكوست، يعني ان هو ممكن يكلف قد كده الكوست بتاعه. وادي جزء رقم 5 اللي هو سيكشن رقم 5 بيتكلم على الانفيرومنتال ديتيلز، وهنا الجزء ده بيتكلم على الإصابات أو حوادث البيئية. طبعا احنا ممكن يكون بحدد الايجنت اللي حصل منه الإصابة، هل هو سبستانس، هل هي مادة، ولا هي explosion ولا light ولا noise ولا radiation ولا vibration. الوسط اللي حصل فيه الانفيرمنت impacts، هل هو الهواء ولا التربة ولا السيرفس ووتر ولا الجراوند ووتر، مياه آبار ولا مياه مياه سطحية. التأثير، هل تأثير على الأفراد ولا على الحيوانات ولا على الزراعة ولا على البنية ولا على الإكويبمنت المعدات ولا على المواد الخصبة. بعد كده بدي معلومات عن المادة، لو في عندي سبستانس مثلا مادة كيماوية بكتب اسم المادة، بدي الكمية واليونت اوف ميجر. يعني ايه يونت ميجر؟ يعني مثلا بالليتر او بالكيلوغرام او بتكلم بالسنتيمتر كيوبيك حسب ان انا بوصف اي. وهنا أحيانا في الحاجات البيئية أو الحوادث البيئية بيبقى نحتاج ريسبونس ديتيل، بدي يعني وصف، أقول مثلا أنا اتصلت بجهاز شؤون البيئة، أو اتصلت ب عندي عن طريق مثلا الماتيريال سيفتي داتا شيت في في حالة الطوارئ يجب أن أتصل ب فريق الطوارئ الخاص بهذه المادة الكيماوية وإلى آخره. فبدي ديسكريبشن بسيط عن الريسبونس تيم أو ريسبونس أكشن المفروض إن أنا أعمله. الجزء الرقم 6 اللي هو الاكسترنال assessments، هي تأثيرات خارجية ممكن تؤدي إلى حدوث الحوادث. ودي assessment أنا بعمله بشوفه مثلا، زي أقدر أحدده زي مثلا النوتس أوف violation. بمعنى إيه؟ أنا عندي بيجي عليا زي تفتيشات زي الأوديتس والتفتيشات من القوانين أو مكتب العمل، بيعمل عليا آه، تفتيش. ممكن نتيجة هذا التفتيش بيطلع عليا مخالفات، أنا دي بعتبرها بسميها external assessment أو مخالفات أو تقييم خارجي ليا، ودي بعمل لها تقرير. مثلا خدت violation اللي هي لفتة للمخالفات، أو باخد مثلا حصل في زيارة باستمرار بتفتيش عليا في الموقع، أو من نتيجة audit أو نتيجة inspection أو فحص، أو أنت بتعمل نفسك تقييم reporting داخلي، أو بعمل تحقيق باستمرار منتظم، يعني كل مثلا 3 شهور بعمل تحقيق داخلي، أو أي مصدر خارجي آخر. بوصف أنا الأسسمنت دوت، وأقول النيم الاسم والكونتاكت ديتيل للشخص اللي عمل التحليل، سواء الاوديت مثلا، اي اوديت بيجي بيحصل عنه فايندنجز، الفايندنجز دي بينتج عنها كوركتيف اكشنز، باخد الكوركتيف اكشنز دي زي ما هنشوف في الجزء الثاني ازاي انا اعمل كوركتيف اكشنز للفايندنجز او المشاكل اللي طلعت او الاسباب اللي طلعت عندي سواء في هذا الاسسمنت او هذه الحادث، ببدا اعمل لها تقييم. انا كده ان شاء الله احنا يعتبر خلصنا الجزء الخاص بالانيشال انفستيجيشن ريبورت. اعذروني لو في حاجة فلتت مني أو حاجة سقطت مني سهوا، وإن شاء الله في الفيديو اللي جاي بعد كده هنتكلم فيه على الفاينل انفستيجيشن ريبورت، فيعني الجزء ده مهم جدا لأن فيه تفاصيل كتير. أتمنى ما أكونش طولت عليكم، وأي استفسار خاص بموضوع الانفستيجيشن أو تحقيق في الحوادث يا ريت تكتبوا لي تحت بس في تعليق،
ويا ريت كمان تساعدونا لو الموضوع دوت عجبكم، تساعدونا بس بعمل لايك واشتراك في القناة الخاصة بينا على اليوتيوب، حتى نقدر نديكم أكتر وتساعدونا إن شاء الله في تدعيم هذه القناة إن شاء الله، اللي هي تكون خير نفع علينا وعليكم إن شاء الله جميعا فيها. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.